يمي هنا، بس باوعي. لا لا. شنو لا هو؟ لا تفتحين الباب حبابه، لا بس باوعي له من هنا ايش كبره. بس اصبر، خليني اشوفه وين. ياكلنا ولك، ياكلنا. تحكي يا علاوي، شنو؟ قول. محتاج 500,000. فلوس؟ ايه. حاليا ماكو جو ايدي، لو قايل لي كان حضرت لك، بس هسه جو ايدي فلوس ماكو يا علاوي. صدق؟ يعني ما عندك منا منا؟ لا يابا ولا. دليك على تشتغل لك بمشروع، تلزم لك مشروع قوي. إيه؟ ليش انت هسه ضال هيك فلوسك انا مطشره؟ ما احب الشغل، ما احب، يتعب. عمي انا اشتغل لك اياه عندي. هلا. نحبكم وايد، نموت عليكم. سوي like واشترك بالقناة وفعل زر الجرس. هسه هسه سوي like. مريم، مريم، وش كلب؟ كلب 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 ركض وراي كلب. وينه؟ هيك ها كبره، هذا يخوف هنا. وينه؟ حبابة هنا هنا. وين؟ امشي امشي، بس بدي اشوفه، امشي. هذا كلب ها كبره هيك. مريم هنا، مريم هنا، بس باوعي. لا لا. شنو هو؟ لا تفتحين الباب حبابه، لا بس باوعي له من هنا ايش كبره. بس اصبر، خليني اشوفه وين. ياكلنا ولك، ياكلنا، عزب عيني. دوخه. لا ولك يا غرام. وينه؟ هنا هنا. وينه هو؟ ولك هنا هنا. وينه؟ هذا؟ اي هذا. هو هذا؟ هذا؟ اي مريم، لا. هذا كلب كبير. عزة ولك هذا خوف. لا. تحكي. لا لا حبابة، شوفي شكله عيع. هذا عيع. لا لا حبابة. لا تجيني. كاظم، الباب تندق، افتح. ما انت فتحي ما. استغفر الله، شلون بالله بهذا الرجال حاط عقله وعقل الطفلة هاي. يلا، واحد اثنين ثلاثة. ما واحد شوف منو. اثنين ثلاثة، يلا. يا رجال شو كنت تعقد؟ مو خزيتني وفشلتني، شو اسوي؟ ما ما ماما. ما اريد العب. العب. تعال، ما تجين ويانا؟ روح. ايه. معود اخلي لكم عادة جرس هنا، خلوا لكم شيء. دي تعال. شو قاعدين بالاخير مدري وين. انت ليش فتحت الباب؟ هذا شبيه الغبير؟ انت صدق تحكي؟ شو اسوي؟ شو اسوي؟ موتني، قل لي. يعني هذا اللي كتلت نفسك عليه؟ دكو شكرك ربي. امشي تعال. بابا، يلا يلا يلا. انت بكيف وصدق؟ شو اسوي يا كان علاوي؟ رجال هذا. قل لي، يلا والله قل لي شو اسوي له؟ يعني انت مقتنعة فيه؟ انت شلون عايشه وياه؟ والله هيك، شو اسوي؟ من لا شعره، قل لي هذا اسوي حتى. انا اموت عليه واحبه، نظل اخذي. هو قلبه طيب والله، وتباوع عليه باعه، تقول ولا تقول رجال، تقول كنا حاله حال عقل توته بالضبط. شو اسوي؟ خلي اقوم له والله صيحة. عوفيه، خليه يلعب، عوفيه. كاظم. ها. ما بابا، لا. خزاني. ها. تعال تحكي له. ها. عيب من علاوي، هذا مو علاوي تحبه، تعال سلم عليه، عيب. ما جاي يلعب، جاي يلعب، اتونس. بعدين بعدين بعدين، انا وياكم اصعد هنا، تعال. اوف يا ربي، هاي امك ايش بيها؟ بابا، يلا امشي، قوم خلينا قوم. نلعب. انزل انزل. ايش انزل. تريدين؟ تعال سلم على علاوي، مو تحب ما خل العلاوي؟ هو يجي يلعب ويا علاوي. تعال العب ويانا علاوي. مو تعال العب ويانا خالو. تعال. تعال انزل انزل، عوفه ما يلعب علاوي. خالو. قاعد. تعال العب ما ويانا خالو. ليش ما يجي يلعب؟ ما صدق كذب على كاظم. هسه جي، يلا روحي روحي. يلا دي تعال. يلا روحي، جاي. يلا. قوم بابا، خلينا نلعب معنا. يي بطرانه. صدق بطرانة. ها ما يقبل، شو اسوي له؟ صدق هذا كل عقله يريدني اجي العب وياه؟ اي شو اسوي؟ مو دا اقول لك صاير عقله عقل توته بالضبط. هلا علاوي. هلا عمو، شلونك؟ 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 اخبارك؟ شلونك زين؟ صحتك؟ شو اخبارك؟ شلونك زين؟ تعال تعال. شنو؟ هاي هاي من قمة حلوة والله ودعتك مو ابي. تعال تعال، الله ظهري عليك. وجعني، كان لعبت وياك. هذا ايش فيه اخوك؟ روح كمل لعبك، كمل لعبك حبيبي، كمل لا لعبك. لا صدق كذب، انا مو على اللعبة. اشوفك شلونك؟ رياضي وقوي وتلعب شو تسوي؟ قموزات وهاي متونس. يلا خذ راحتك حبيبي، خذ راحتك. ركض وراي كلب. ايه. هيك اسال مريم. ايه. هيك يخوف. إيه، كبير. يخلص خلص. كلب هالقد وتشبيه. يخلص خلص هيك. خلص هيك ايه. علاوي شردت منه شرده. هو ما عضك؟ معت معت معت. هو ما عضك؟ هو راد يعضني بس انا لان شردت. اي هم زين خلصت منه. تعال تعال. لا روح كمل لعبك حبيبي. يلا انا رايح. يلا okay، كمل لعبك، كمل لعبك. شفت؟ لو شوف الكلب الركض وراه. يا امك لو علام. تدري بالسالفة. اسكتوا خليها مو تروح تقول لها، لو شوف الكلب الركض وراه. سرك بقهوه. انت علاوي لا تسوي هاي السوالف. لا شنو انت صدق؟ اي يا معود لا تروح يعني تقول مقتنع لها. باعيش؟ شو اسوي له يا زين معود؟ هسه من يجوك معقلين وشياب وهذا يتستقبلهم وش يطلع؟ ما اعرف والله اني حايره. علاوي اقول لك شغله، انا اللي مصبرني عليه هي تعرف شنو حالته الزينة، سكتتني عليه ولا هيك وضع من يتحمل؟ والله هاي الفلوس منين هذا الاثاث؟ اهله غالي. زناقيل، وهاي المزرعة شايفها ايش كبرها ايش عرضها؟ هاي إيه، ما شاء مسجليها الله. باسمه. يعني معقولة؟ لا شنو مدلليه عود، يعني هو الولد الوحيد الهم. كل هذا اني ساكته ومتحمله على شنو؟ زين هو عنده فلوس يعني؟ خير من الله. ايش بيك انت والله؟ لو اهله ينطوه. هم العد هو منين له؟ هو شغله عمل. بس اهله شو يريد؟ لا هسه حاليا عنده هو بالبيت يعني يضم له مصرف هذا. عندنا خير من الله، مصرف شنو ايش بيك انت؟ اقول له خير من الله، ما شفني انا ساكته ولا انا اقعد هيك ويا هيك رجال؟ شنو هو؟ كلب يخاف لي من كلب هالقدوته، هو شنو السالفة؟ ما تقول اكو هيك عقل؟ بس انا شو اسوي؟ ساكته ومتحمله، لان ماكو هيك عيشه الصراحة والله مرتاحة، فلوس موجودة جوا ايدي، سيارة ذيك طابقه بالباب، هسه بس اقول له روح قول لها خلي يغيرون السيارة تتغير، تعال تعال خلينا نقعد هنا. سبحان الله. تعال. والله خوش بيه صيد. هذا ندرس له دارس. شقعد ما تقول لي شقعد. يعني عم حقك ما تريدين تعوفين على هذا وضعه؟ لا اجداد الا كان تريد نعوف هذا كله. والله ليه العقلة شوية موشي؟ شنو يعني واذا عقله موشي؟ والله عم حقك. ايش بيك انت؟ علاوي انت ما تفتهم، اختك ترى شاطرة وتعرف لها للسالفه. ما كنت اتوقع هيك والله انت. عمك حتى البلدي. حاط لي اثنين هنا ينظفون وكل شيء يسوون. اقول مرتاحة. قاعد ايش عندي؟ لا شو اسمه شغل لا عمل، خدامات عندك وعندك فلوس وسيارة. لو صيف هذا صيف. هاي هنا قاعدة حلوة بالصيف، وتوته هنا تلعب بالمسبح، وهناك اشوي عايشه غير حياة ثانية. وانا ما اجيك اقول خاف خطيه وضعيتها تعبانة وتعال انا ما اتحمل اشوفك. طب كيفك؟ صحي زوجك خلينا نشوفه. صحي عمي خلينا نحكي وياه نشوفه. هي احتاجاك. اقوم احضر لك عصير تتكيك وياه. اي ماما شو تسوي لنا؟ انا اريد عصير. صار لنا هواي ما ماكلين من ايدك ولا شاربين وكل شيء ما شايفين من عندك انت. انا اسوي شيء بيدي يعني قاعدة بعز وكل شيء ماكو. العاملات موجودات هسه، اقوم خليني احضروا لك كيك وعصير. يلا دقوم. لا اريد عصير. يلا عصير مو كيفك؟ اي عصير. شو يطلع منك؟ خالو ايش حالك؟ انت قاعد مرتاح ويجيك شيء على راحتك. والله يا خالو لك غرفة زايدة ما اريدها. هو كان هيك من الايام الجاية. علاوي حبيبي علاوي شلونك؟ بابا لك والله مشتاق لك. شلونك علاوي؟ تقول هسه عوف اللعب ما لاعب قبل ايش بيك؟ شوية ما شاء الله هاي كلها الك. حبيت اتونس. شلونك؟ شنو ما مليت؟ اشوفك هاي. شلونك؟ شو اخبارك؟ اخبارك انت ما تبين. خوش والله موجود بس شغل تعرف وما يعني هاي هيك شعرك وهاي لحيتك بيضاء اصبخ شعرك اصفر. كبرنا احنا. شعره حلو. خلو روحي جيبي لنا شو اسمه، جيبي شوفي امك كملت لا. بس لا ماما هي تجي راح تقول روحي شوفي كملت لا تروح. شوف هاي المزرعة كلها حلوة. ما شاء الله العمال يسووها. شنو هاي الفلوس منين لك؟ شو وقت طلع لك؟ ليش؟ انا بابا عنده كومة فلوس وماما. صدق؟ ايه عندهم كومة فلوس، هم ينطوني شو اريد ينطوني. سيارة، هاي المزرعة، وعندي بيت. الحمد لله. حلو. شو اريد انا اقول لماما هي تنطيني، تقول لي ماما انت شو تريد انا انطيك. يعني بس على ماما تنطيك وبابا؟ ايه. يعني ما عندك انت جواق ضام لك منا؟ لا انا عندي ضام، هو من اقول لهم انطوني ينطوني وانا اضمهن. يعني ايش قد مثلا ايش قد عندك يعني ضام لك؟ ما اعرف هواية، يعني مريم انا اجيب من ماما وبابا ومريم تضم. صدق. مريم تضمهم بالكنتور. زين لعد وين ضامن؟ بالكنتور. بالكنتور؟ ايه. والله يا كاظم انت المفروض شنو هسه ادليك على تشتغل لك بمشروع، تلزم لك مشروع قوي. إيه؟ ليش انت هسه ضال هيك فلوسك مطشره؟ انا ما احب الشغل، ما احب يتعب. عمي انا اشتغل لك اياه، عندي مشاريع خير من الله، انا اشتغل لك اياها وانت بس عليك المال. شو تقول؟ كيفك؟ كيفي؟ بكيفك. شو كأنك ما مقتنع؟ لا انا مقتنع بس انا ما احب الشغل. انا تجيني فلوس جاهز. صدق؟ زين لعد. بعد وقت ايش عندك راي؟ لا والله روح، بس انا جيتك على بشغله. شنو يقول؟ مستحي والله، خجلان يعني. تحكي يا علاوي، شنو قول؟ محتاج 500,000. فلوس؟ ايه. حاليا ماكو جو، انت قايل لي كان حضرت لك، بس هسه جو ايدي فلوس ماكو يا علاوي. صدق؟ يعني ما عندك منا؟ لا يابا ولا دينار، بس يا دوب قد المصرف، هاي زايدة ناقصه، يعني مو ما هيك مبلغ. قد كذابه، ولك استوت تقول لي رب الفلوس عنده وكوما عندكم فلوس. شنو؟ ها لا ماكو شيء ماكو شيء، يلا روح انا ثيم الله. الله وياك. شلوتي خطيه يريد يقطنا، استوك كنت تحكي عليه وتخشب عليه وحط السود، وهذا عود صدق ومقتنعه وما مقتنعة، وهسه جايني 500. بس امشي غد بنيه المستشفى، امشي. ماما علي، ماما. يا الله يا الله. اخ اخ ما ادري مريم صدق هاي توته تحكي تشاقم. هلا نحبكم هواي، نموت عليكم. سوي like واشترك بالقناة وفعل زر الجرس. هسه سوي like. نحبكم هواي، نموت عليكم وحبايب الغالين. يوميا راح ننشر لكم فيديو جديد وباستمرار ماكو انقطاع، بس نريد همتكم ويانا باللايكات. باللايكات، وصعدوا هذا الفيلم explore، وكتبوا لنا بالتعليقات شنو رايكم بهيجي اعمال وهيجي افكار. احنا بس نريد نضحككم ونتونس وياكم. bye bye.